الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. ليلة القدر ليلة العمر، ليلة القدر يوم يكون قدرك عند الله عظيما، يوم تعرف كيف تصوم شهر رمضان كما أمر النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام أن تأتي أوامر الله تعالى وأن تجتنب منهياته سبحانه وتعالى، أن تكون ذا خلق حسن مع كل الناس داخل البيت خارج البيت، وأن تحرص في شهر رمضان أن تكثر من تلاوة القرآن، إنما أن تتلوه تلاوة تدبر، كما قال الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن، أي تدبروا القرآن. وأن تكثر من النوافل في شهر رمضان، من صلاة التراويح ومن صلاة الضحى ومن صلاة التهجد. كل هذا يدخل في قول الله عز وجل: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. ألا تحب أن يحبك الله تعالى؟ اللهم بلى. فإذا كنت كذلك في هذا الشهر أدركت ليلة القدر، ستكون فيها من أصحاب القدر العظيم بإذن الله تعالى. وفي ليلة القدر يكثر المسلمون فيها من الإحياء، فمنهم من يحيي الليل بأكمله، وبالطبع هذا قد يكون مغايرا لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، لأن الثابت بسنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن يكون الإحياء في الثلث الأخير من الليل، كما جاء في الحديث الصحيح: إذا كان الثلث الأخير من الليل ينزل ربكم إلى السماء الدنيا فينادي: ألا هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من طالب حاجة فأقضيها له؟ هل من داع فأستجيب له؟ ألا هل من كذا هل من كذا، حتى يطلع الفجر. وذلك في كل ليلة، هذا في بعض الروايات، وذلك في كل ليلة. وبالتالي فالإحياء يستحب أن يكون في الثلث الأخير من الليل، لأجل أن ندرك صلاة الفجر مع الجماعة، وأن ندرك ساعة توزيع الأرزاق من الله تعالى على العباد، وهي ساعة تكون من بعد صلاة الفجر إلى طلوع الشمس، حيث جاء في الحديث أن الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام رجع إلى بيت سيدة نساء العالمين السيدة فاطمة رضي الله عنها، فوجدها مضجعة، ليست نائمة، مضجعة، فقال لها: قومي يا بني فاشهدي رزق الله يتنزل على العباد. في رواية أنه وكزها بقدمه، فقال لها: قومي يا بني
فاشهدي رزق الله يتنزل على العباد، تلك ساعة يتنزل فيها رزق الأبدان ورزق الأرواح والقلوب. لذلك جاء في الحديث الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال عليه الصلاة والسلام: الصبحة تمنع أو تقطع الرزق، أي نوم الصبحة الذي هو من بعد صلاة الفجر إلى طلوع الشمس. من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس حسنا كان له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. ولذلك يكون الإحياء في الثلث الأخير من الليل ويستمر هكذا إلى ما بعد طلوع الشمس بقليل، حيث نصلي سنة الضحى ثم ننصرف، ليكون بعد ذلك بإذن الله تعالى قد كتب لنا القدر العظيم عند الله عز وجل. صلى سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه صلاة الفجر، ثم التفت يتفقد أصحابه فقال: أين فلان؟ قالوا: يا أمير المؤمنين أحيا الليل ثم صلى الفجر وانصرف. قال: ألا ليته نام الليل كله وأدرك معنا هذه الساعة. وفي رواية أنه مر في الطريق فوجد أو رأى أم ذلك الغائب فسألها عنه فقالت: هو في البيت، فقال ما قال رضي الله عنه وأرضاه. إذن لنجتهد أن ندرك إحياء ليلة القدر بالشكل الذي يضمن لنا بإذن الله عز وجل أن نكون بصحو في صلاتنا في أذكارنا دون أن يصيبنا النعاس أو النوم فنغفل بعض الغفلة عن أداء تلك العبادة في تلك الليلة. فنحن نريد أن نكون في تلك الليلة من أهل القدر العظيم بإذن الله عز وجل. كونوا على يقين، إذا قدرنا شرع الله، قدرنا دين الله، اجتهدنا على أنفسنا في هذا الشهر المبارك، سنكون بإذن الله تعالى من أهل القدر العظيم، خاصة أولئك الذين يطعمون الطعام ويكسون الفقراء والأيتام ويكثرون من الصدقات. هؤلاء يصافحهم سيدنا جبريل ليلة القدر، وقال عليه الصلاة والسلام: ومن صافحه جبريل رق قلبه وكثرت دموعه. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبلغنا ليلة القدر وأن يجعلنا من أهلها، وأن نكون بإذن الله عز وجل من أصحاب القدر العظيم في الدنيا وفي البرزخ ويوم يقوم الأشهاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.